أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. وإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فلا تبغوا عليهن سبيلا. فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. يريد إصلاحا يوفق الله بينهما.
إن الله كان عليما خبيرا. إن الله كان عليما خبيرا. ये दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. दोबारा पढ़िए। जी दोबारा पढ़िए। الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فإن أطعنكم فلا تبتغوا عليهن سبيلا. فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. إن الله كان عليما خبيرا.